بسم الله، اللهم وصلي وسلم وبارك على سيدنا محمد عليه افضل الصلاة والسلام. مرحبا بكم معنا اليوم في فيديو جديد. ان شاء الله اليوم حندير معكم يعني شوربة فريك، وعندي معكم السلق او السبانخ، كل واحد كيفاش يقولوا يعني في البلدان العربية اخرى. انا نقول لكم يعني السلق ولا السبانخ. حنا وجدت يعني حكمت هذاك السلق ديالي، قطعته، نقيته، غسلته، نقيته مليح. انا وشنو انا ما نديروش يفور، نحطو في الكوكوطه كما راهو، كما يعني نغسلو نرفدو نحطو في الكوكوطه، نديرلو الملح ونغلق عليه ونخليه يطيب في الكوكوطه حتى يطيب مليح. هنا نروح للطنجره تاعي اللي راح ندير فيها الشوربة. راني دايرة هنايا يعني الثوم والاختيار واش تحبوا ديروا، الدجاج ولا اللحم. درت يعني اللحم ديالي، ودرت جوج حبابات تاع زرونديه، درت حبه تاع القرعة، درت البصل وخليته يتقلى على خاطرو، درت معاه مرس الحانوت والفلفل والعكري الحلو وخليته يتقلى على خاطرو. ومن بعدها زدت الطماطم المصبره ديالنا كما راكم تشوفوا، وطماطم المرحيه. وشنو نخلو الطنجره تاعنا تتقلى على خاطرها، وما ننساوش القرفه. انا درت القرفه باش نقول لكم عليها ما قلتش عليها، والملح. هنا درت كلشي يتقلى يعني على خاطرو مليح مليح كما راكم تشوفوا. وشنو الخضرة تاعي انا حطيتها كامل كما راهي، يعني حبه حبيبه هكذا كاملة، لكن من بعد كي طيب احنا نرحيها ونعاود نرجعها يعني مع الشوربة ديالنا، خليها طيب. كي تتقلى لنا مليح ونحط طماطم مصبره وطماطم مرحيه، نمرق القدرة ديالي ونحط يعني ربطه تاع الحشيش كما راكم تشوفوا، يعني ماشي ربطه كاملة يعني النص. وهنا درت يعني الفريك ديالي بصح، لكن انا هذه ماهيش فريك، يعني هذه تاع الشعير، يعني ماشي فريك normal اللي ممكن تستعملوها. انا ممكن ندير فريك عادية، لكن اليوم حبيت ندير هذه يعني تاع الشعير. درتها خليتها تنفخت مليح وشللتها مليح وحطيتها. بيت ما طابت الخضرة ديالنا، كنت تشوفوا الخضرة تاعنا اللي حطيتها هنا قدامكم كما راكم تشوفوا، وكنزيد لها يعني شوية ماء سخون ونرحيها ونحي ديك الحشيش اللي كان معاها في الاولى يطيب. هنا راني رحيت يعني هذاك الخضرة ديالي، ودرت معاها حبه تاع حميصه وزوج وريقات تاع النعناع، وحطيت الفريك وخليتها طيب على خاطرها. شوفوا هنا كي كنت حطيت الفريك كانت بدات غليه ولا، كنت رحيت هذيك الخضرة وحطيت النعناع ودرت الحميصه وخليتها تزيد طيب على خاطرها. هنا نروحوا للطبق الثاني هو السلق او السبانخ، كل واحد كيفاش يقولوا. عندي هنايا الفلفل الكحل، عندي العكري الحلو، وعندي الثوم. واش درت الزيت هنايا كما راكم تشوفوا، حطيت الثوم، حطيت العكري الحلو، وحطيت شوية فلفل الاسود وخليته يتقلى على خاطرو. ومن بعدها زدت شوية طماطم مرحيه، هنا حسب الكمية اللي تكون عندكم تاع السلق، ولا كانت عندكم كمية كبيرة تكثروا، كانت عندكم كمية صغيرة يعني تنقصوا. هنا درت هذاك السلق طاب معاه مليح مليح. ومن بعد كي طاب السلق درت معاهم شوية بطه ديالنا اللي كنا قليناها وخليتها طابت على خاطرها. هنا هنا المقطع هذا راهو هنايا شوية راح لي. هنا كي درتو يتقلى حطيت معاه البطاطا وزدت معاها البيض. كي تقلى انا مليح داك البيض دخل مع ديك البطاطا وداك السلق، طفيت عليها وحطيت لها شوية العكري الحلو من فوق، والطبق قدامكم كما راكم تشوفوا فيه مع الشوربة تاعنا. كنا درنا لها يعني الفريك ودرنا لها كلش وخليناها طيب على خاطرها. شوفوا معنا كيفاش جاتنا الشوربة ديالنا فريك، وانا جاتنا ما شاء الله عليها. شوفوا كيف جات، ونوريكم كيف جات، يعني جات عاقده وجات بنينه. هنا حبيت نشارك معكم هذا الطبق، كان يعني كطبق يعني عشاء ديالنا حنا وليداتي، قلت لها غنشاركها معكم وتشوفوها. هنا ما تنساوناش ب les j'aime، partage، ونتلاقاو فرصة اخرى ان شاء الله.